كلنا عارفين إن الموبايل محتاج شاحن علشان يشحن ويشتغل. بس عمرك سألت نفسك إيه هو الشاحن بتاعك أنت؟ مش الشاحن الخارجي زي المدح والمكافأة والكلام الكويس. لأ، أنا بتكلم هنا عن البطارية الداخلية بتاعتك أنت، اللي بتخليك تكمل لما كل الطاقة الخارجية تطفي. المشكلة مش في الكسل، المشكلة في التحفيز المؤقت، لأن أغلبنا بيعتمد على تحفيز خارجي، فيديو حماسي، وعد بمكافأة، أو حتى خوف من العقاب. ده بيخلينا نشتغل زي العربية اللي بتحتاج وصلة خارجية، بتمشيها شوية، لكن لو المشكلة ما اتحلتش هتقف تاني وهتفصل، بتبقى انت في حلقة مفرغة من الاندفاع والفتور، تفضل تتكرر على طول، وده بيقتل أي استمرارية أو إنجاز حقيقي جواك. التحفيز الذاتي مش إنك تقول لنفسك أنا قوي أنا شاطر، لأ، هو مهارة لإدارة الرغبة في الفعل، القدرة على ربط المهام الصغيرة اللي بتعملها دلوقتي بهويتك أو قيمة حقيقية جواك بتسعى ليها. انت مش بتكتب تقرير، انت بتبني سمعتك بكل فعل بتعمله. وخليك فاكر انت هنا مش بتذاكر، انت بتصمم مستقبلك بأساسات بتحطها من دلوقتي. وده بيحول الفعل من ان هو حاجة تقيلة وفرض وواجب لخطوة ضرورية للطريق اللي انت عايزه والشخص اللي انت عايز تكونه. التحفيز الخارجي بيحطك على البداية، لكن التحفيز الذاتي هو اللي بيخليك توصل للنهاية. لو عايز تتعلم ازاي تبدأ التحفيز الذاتي ليك، جرب التمرين ده. قبل اي مهمة صعبة او تقيلة عليك، اسأل نفسك السؤال ده: الشخص اللي انا عايز اكونه ايا كان هو ايه؟ حتى لو مجرد حاجة طبيعية، ان انا عايز اكون اب واعي او ام واعي او قائد ناجح، او ايا كان المهام بتاعتك، ايه هو الفعل اللي الشخص اللي انا عايز اكونه ده هيعمله دلوقتي؟ لما تبدأ تربط الفعل اللي انت محطوط قدامه وعايز تعمله بالهوية الحقيقية، بقيمة عايز توصل لها، بهدف كبير قدامك، هتبدأ تعمل الفعل ده بس مش بمزاجك. الدافع بيشتغل تلقائي من جواك. لو عايز تعرف ازاي تشغل البطارية الداخلية بتاعتك وتخليها مشحونة طول الوقت، دبلومة مهارات الأعمال من اللي بنقدمها في من الألف للياء بتعلمك ازاي تتحول من شخص مدفوع بفعل خارجي لشخص قائد لذاته. ابعت لنا عشان نبعت لك تفاصيل أكتر عن الدبلومة، ولو عندك أي سؤال اكتب لنا في التعليقات وهنرد عليك.